السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده. الوصفه ديال اليوم ان شاء الله غتكون واحد البيتزا اللي ساهله مهله وبحال ديال الزنقه تماما. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو 4 الكيسان ديال العلبه ديال الدقيق اللي غربلناه، معلقه كبيره ديال خميره ديال الخبز، معلقه كبيره ديال السنيده، معلقه صغيره ديال الملح، شويه ديال الزعتر، قياس 2 معالق ديال زيت الزيتون وماء دافي. اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نديرو الخميره وسكر سنيده، غادي نخلطوهم مع بعضياتهم وغنزيدو عليهم قياس كاس ديال الماء دافي. غنخلطوهم بجوج حتى ينسجموا وغادي نخليو الخليط حتى يتفاعل لينا. هاد المرحله هادي ماشي اجباريه، ولكن هاد كتساعدنا باش العجينه كتخمر لينا بالزربه. من بعد ما تفاعل لينا الخليط ديال الخميره والسكر كيدير هكا واحد الفقاعات صغيره، غادي نضيفو على الدقيق ديالي، غادي نضيف زيت الزيتون، الملح، وغادي نضيفو الزعتر. من بعد ما ضفنا المكونات كامله كنبداو نضيفو في الماء بالتدريج وحنايا كنحركو. شنو اللي كيميز هذا العجين هو انه ما كيحتاجش يشد ليك، كيوجد بسرعه وكتجي العجينه مهويه وبحال ديال الزنقه تماما. بالنسبه للعجين فكنبقاو كنضيفو في الماء وحنا كنخدمو غير بيدينا باش يتجمع لينا داك العجين وما يبقاش لينا الدقيق. واللي كيميز هذا العجين هذا هو انه ما فيهش شد يعني ما كيحتاجش شد ليك وكيجينا جاري، يعني ما خاصش العجينه تكون قاصحه، كيخصها تكون جاريه وكتبقى كتلصق. كما سبق لي وذكرت لكم فالعجين تيخصو يبقى هكا كيتلصق كما كتشوفوا، راه لين ومازال كيتلصق. كنجمعوه بين يدينا بعد ما دهناهم بالزيت وغادي نديرو في شي اناء اللي تا هو دهناه بالزيت. صافي كنديروها في واحد الاناء وكنغطيوها ببلاستيك الغذائي اولا الميكا، ثم بواحد الزيف اللي كيكون شويه سخون وكنخلوها حتى كيضاعف الحجم ديالها على حسب الجو. تقدر تاخذ ساعه، ساعه ونص، حتى ساعتين كاع وكتكون واجده. من بعد ما سالينا العجينه ديالنا وخليناها تخمر غادي ندوزو دابا باش نوجدو الصلصه. في هذه البيتزا ان شاء الله اليوم غنستعملوا الصلصه ديال الطماطم. غنحتاجو 2 ديال المطيشات اللي كنجيو كنحيدوهم من النباته وكنجيو حتى لهاد اللور هذا وكنديروا واحد العلامه ديال زائد فيهم بجوج. هاد القضيه غير كتعاوننا باش كنقشروهم بسهوله بعد ما كيتسلقوا. ثم كنعمر عليهم الماء وكنديرهم يغلاو فوق البوطه. مجرد ما كيبان لي الماء غلا وكتبدا كيبانوا لي الطماطم كيطلعوا الفوق، يعني راها وجدات، كنطفيها. من بعد ما خمرات لينا العجينه ديالنا كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالها، كناخذوا شويه ديال دقيق الفورس اولا الفينو، انا استعملت الفينو، ثم كنفرغوا داك العجين فوق سطح العمل. كما قلت لكم راه كتكون جاريه، كيخصها تبقى جاريه وبلا دليك بلا حتى شي حاجه. كنحاول نفرغها من هذاك الهواء اللي كيكون فيها وكنقسمها على حساب شحال من بيتزا بغينا، اصلا بغينا وحده كبيره ولا بغينا نديروهم صغار على حساب. بالنسبه لكره العجين فكناخذوا كل كره على حده وكنبدا كنجبد هكا وكنرجع للور وكنعاود كنجبد هكا وكنرجع للور قد ما قديتو تبقاو تعاودوا في هاد العمليه هذه. هاد العمليه اختياريه ولكن راه هي اللي كتميز هاد العجينه هذه، بحيث انها هي اللي فاش كطيب هي اللي كدير لنا دوك الكرات اللي كتجينا محلوله من الداخل بحال ديال الزنقه تماما. من بعد ما نساليو من ديك العمليه فكنكورو هذيك الكره ديالنا حتى كيولي السطح ديالها ملس بالطريقه العاديه وكنحطوها في شي لاطه. من بعد ما شكلنا كرات العجين كنديرهم في واحد الطبسيل ولا واحد اللاطه اللي كندهنوها بشويه الزيت وكنغطيوهم بورق بالبلاستيك الغذائي
ثم كنخشيوهم في الثلاجه واحد نص ساعه بحال هكاك قبل ما نستعملوهم. هنا بعد ما تسلقات لينا المطيشه ديالنا كتولي على هذا الشكل، كنحيدوا ليها القشره ديالها وكنديروها في المولينكس وكنطحنوها حتى كترجع لينا على شكل صلصه. من بعد ما طحنا المطيشه ديالنا كتكون على هذا القوام، كنضيف ليها جهد واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، واحد المعلقه صغيره ديال السكر سنيده، ملح وابزار، الزعتر، وجهد واحد المعلقه كبيره ديال مطيشه الحك. كنخلط هادشي كامل وكنديرو على البوطه على نار مهيله مع التحريك حتى كتختار ليا وكيتبخر منها كاع الماء. صافي هنايا بعد ما درنا لاصوص طوماط ديالنا فوق البوطه حتى غلات، وكما كتشوفوا راه كتختار شويه يعني كيتبخر الماء، ما خصهاش تولي ثاني عاقده بزاف. المهم هانتوما كما كتشوفوا فاش كندير هكا راه كيبقى الخط. من بعد ما دوزات لينا العجينه ديالنا نص ساعه في الثلاجه فهي كترخف وكتولي سهله انها تخدم. كنحطها فوق سطح العمل اللي كنرشو سواء بالسبيسيال اولا بالفورص، وكنبدا كنطلقها على شكل دائره وتكون رقيقه. تقدروا تستعملوا غير يديكم كما تقدروا تستعملوا بالدلاك. صافي من بعد ما كنطلقوا العجينه كما كتشوفوا فكتكون رقيقه. الا بغيتوها تجيكم بحال ديال الزنقه هي راه كتنفخ مازال في الفران. الا كنتو كتفضلوا لاباط تكون غليظه فخليوها ديك الساعه السمك اللي بغيتو. من بعد ما كرسنا العجينه ديالنا ونحصلوا على هذا الشكل الدائري ديال البيتزا، كنديرها في واحد اللاطه ديال الفرن اللي كنرش عليها الدقيق. في هذا الاثناء الفران كيسخن وكنبدا التعمر. بالنسبه اليوم اللي متوفر عندي غنستعمل السوريمي، طون، وهنا عندي فلفله الوان والجبن. تقدروا تعمروا باش ما بغيتو. اول حاجه كنبداو بها كنبداو بلاصوص. كنديروا واحد الكميه ديال الصلصه وكنوسعوها على البيتزا ديالنا كامله. كنوزعوها بشكل دائري بلا ما نوصلوا للجوانب، لحقاش الا مشينا حتى درنا لاصوص في الجناب ما كيتنفخوش لينا الجناب. الا بغينا نحصلوا على داك الشكل اللي كيكون منفوخ من الجناب. واحد الملاحظه بالنسبه للخضر، الا كنتو بغيتو تضيفوا خضر للبيتزا ديالكم فبالاحسن تغسلوهم وتقطعوهم وديروهم نيشان بلا ما طيبوهم. هكا كيحافظوا على اللون ديالهم وكيحافظوا على الشكل وحتى الفيتامينات ديالهم. راه فاش كيدخلوا للفران راه كافيه ديك الحراره باش طيبهم. بعد ما درت الفلفله غادي نكمل الطون والسوريمي ديالي ونطلق. نكمل التعمار ديالي غادي ندخلها الفرن اللي سخنته من قبل. كنقصوا العافيه وكنخليوها طيب على مهل، راه ما كتاخذش بزاف. وكما قلت لكم فالحشوات كيبقاو اختياريين. انا هادشي توفر عندي اليوم، هادشي اللي درت اليوم. وهذه هي البيتزا ديالنا بعد ما خرجناها من الفران. كما كتشوفوا راه كتجي لاباط بحال ديال الزنقه وكتجي بنينه. وبالنسبه للكميه ديال الدقيق اللي درت راه خرجت ليا 3 ديال البيتزات كبار وخرجت ليا هذه اللي جات صغر منهم. هانتوما كما كتشوفوا راه كتجي زوينه بزاف. المهم هذا هو الشكل النهائي للبيتزا ديالنا، وكانت هذه الوصفه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تنال اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده.